جاء الخبر لأبرهة الحبشي مدويا وصادما. أحدهم تغوط في كنيستك العظيمة القليس، فجن جنون الرجل وثار غضبه. فتلك القليس التي بناها من الذهب والمرمر والأحجار الكريمة لتكون محجا للعرب بدلا من كعبتهم المبنية من الحجر، يتجرأ عليها أحدهم فيتغوط بها، والله ما فعلها إلا العرب انتصارا لكعبتهم، والله لأهدمها حجرا حجر. تلك كانت الشرارة التي أثارت أبرهة الحبشي ودفعته للتفكير بهدم الكعبة المشرفة. هنا سنتحدث عن قصة غزو الكعبة، ما أسبابها، وكيف انطلقت الحملة، وكيف انتهت، وما قصة الطير الأبابيل، وكيف عاد أبرهة إلى بلاده بعد غزو الكعبة، وما حقيقة ما يثار عن أن الغزو لم يحصل أصلا، ورأي بعض العلماء بأن الجدري والحصبة هما من أفشل الحملة وليس ما نتصوره بشكل تقليدي عن وجود طيور وحجار. يقول الطبري أن أبرهة وبعد أن استقر له أمر اليمن وتسيدها بجيوشه الأحباش بنى كنيسة القليس في صنعاء، وقيل أن قراره ببناء الكنيسة جاء بعد أن رأى العرب يتجهزون أيام الموسم للحج إلى البيت الحرام، فسأل أين يذهب الناس؟ فقالوا يحجون إلى بيت الله بمكة. قال ومما هي؟ قالوا من حجارة. قال فما كسوتها؟ قالوا ما يأتي منها هنا الوصائل. فرد والمسيح لأبنين لكم خيرا منها. فبنوا القليس من الرخام الأبيض والأحمر والأصفر والأسود، وحله بالذهب والفضة، وحفه بالجوهر، وجعل له أبوابا عليها صفائح الذهب ومسامير الذهب، وفصل بينها بالجوهر، وجعل فيها ياقوتة حمراء عظيمة. وما أن أنجز أبرهة بناء القليس حتى كتب إلى النجاشي ملك الحبشة أبلغه أنه يريد أن يجعل من هذه الكنيسة محجا للعرب. فلما سمع العرب برسالة أبرهة للنجاشي ومساعيه لتحويل كنيسته إلى محج للناس من دون الكعبة غضبوا لذلك وكبر عليهم الأمر. فخرج رجل من بني مالك بن كنانة إلى اليمن ودخل القليس، فعمد إلى التغوط داخلها احتقارا لها. فغضب أبرهة وقال إنما فعلت العرب ذلك غضبا لبيتهم، لأنقضنه حجرا حجرا. فقرر غزو الكعبة وهدمها انتقاما لكنيسته، فأعد جيشه من الأحباش وخرج على رأسه ومعه الفيلة من اليمن قاصدا مكة لهدم الكعبة. فسمعت القبائل التي على الطريق بالغزو فتجيشت لمواجهة أبرهة ومنعه من هدم بيت الله. وكان أول من وقف بوجهه رجل كان من أشراف أهل اليمن وملوكهم يقال له ذو نفر، فدارت معركة بينهما هزم فيها ذو نفر وأسر على يد الأحباش، وتوسل بأبرهة ألا يقتله، وقال له أيها الملك إنما أنا عبدك فاستبقني، فإن حياتي خير لك من قتلي. فاستبقاه وحبسه عنده في وثاق. وكان أبرهة كما يقول الطبري رجلا حليما. ثم مضى أبرهة مكملا سيره إلى الكعبة، وما أن وصل إلى أرض خثعم حتى واجهه نفيل بن حبيب الخثعمي على رأس جيش من قبائل العرب، فهزموا كذلك وأسر نفيل وعرض على أبرهة. فلما هم بقتله قال له نفيل أيها الملك لا تقتلني، فإني دليلك بأرض العرب، وهاتان يداي لك على السمع والطاعة. فعفى عنه واستخدمه دليلا في الطريق. وحين مر بالطائف خرج إليه مسعود بن معتب في رجال ثقيف، فقال له أيها الملك إنما نحن عبيدك سامعون لك مطيعون، ليس لك عندنا خلاف. وأخذ يدافع عن وثن اللات الذي كان في الطائف. قال له ليس لك عندنا خلاف، وليس بيتنا هذا البيت الذي تريد يعني اللات، إنما تريد البيت الذي بمكة يعني الكعبة، ونحن نبعث معك ما يدلك عليه. فبعثوا معه أبا رغال، فخرج أبرهة ومعه أبا رغال حتى وصل المغمس، وهناك مات أبا رغال فقبر فيها. وصارت العرب بعد ذلك ترجم قبره لسنين. وفي المغمس أرسل أبرهة رجلا يقال له الأسود بن مقصود على خيل له حتى انتهى إلى مكة، فغنم منها 200 بعير لعبد المطلب بن هاشم جد النبي محمد صلى الله عليه وسلم.
وكان حينها كبير قريش وسيدها. فهم قريش وكنانة وهذيل ومن كان معهم بالحرم من سائر الناس بقتال أبرهة، لكنهم عرفوا أنه لا طاقة لهم به فتركوا أمر قتاله. وفي هذه الأثناء أرسل أبرهة حناطة الحميري إلى مكة وقال له: سل من سيد هذا البلد وشريفهم، وقل له أن الملك يقول لكم أني لم آتي لحربكم، إنما جئت لهدم البيت، فإن لم تعرضوا دونه بحرب فلا حاجة لي بدمائكم، فإن لم يرد حربي فأتني به. فلما دخل حناطة مكة سأل عن سيد قريش وشريفها، فقيل له: هو عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي. فجاءه ونقل له رسالة أبرهة، فقال عبد المطلب: والله ما نريد حربه، وما لنا بذلك من طاقة، هذا بيت الله الحرام وبيت خليله إبراهيم، فإن يمنعه الله فهو بيته، وإن يخل بينه وبين البيت فوالله ما عندنا من دفاع عنه. فقال له حناطة: فتعال معي إذن إلى أبرهة، فقد أمرني أن آخذك له. فذهب عبد المطلب إلى أبرهة ومعه عدد من بنيه، وحين وصل مضارب أبرهة دخل عليه، وكان عبد المطلب رجلا عظيما وسيما جسيما. فلما رآه أبرهة أجله وأكرمه وقال له عبر مترجم: ما حاجتك؟ فقال عبد المطلب: حاجتي إلى الملك أن ترد إلي 200 بعير أصابها جنده. فاستغرب أبرهة وقال: قد كنت أعجبتني حين رأيتك، ثم زهدت فيك حين كلمتني، أتكلمني في 200 بعير قد أصبتها لك وتترك بيتا هو دينك ودين آبائك قد جئت لهدمه لا تكلمني فيه؟ قال عبد المطلب: أنا رب الإبل، وإن للبيت ربا سيمنعه. فرد أبرهة: ما كان ليمنع مني. فقال عبد المطلب: أنت وذاك، أردد إلي إبلي فأمضي. فرد أبرهة الإبل بالفعل إلى عبد المطلب. فلما انصرف عبد المطلب إلى قومه أخبرهم بما رأى من جيش أبرهة، وأمرهم بالخروج من مكة والتحرز في شغف الجبال والشعاب خوفا عليهم معرة الجيش. وقبل الخروج تمسك عبد المطلب بباب الكعبة وقام ومعه نفر من قريش يدعون الله ويستنصرونه على أبرهة وجنده. فقال عبد المطلب وهو آخذ بباب الكعبة: يا رب لا أرجو لهم سواك، يا رب فامنع منهم حماك، إن عدو البيت من عاداك، امنعهم أن يخربوا قراك. ثم خرجوا بعد ذلك إلى الجبال يحتمون بها وينتظرون ما أبرهة فاعل بمكة إذا دخلها. فلما أصبح أبرهة وجه فيله وكان اسمه محمود صوب مكة، فبرك ولم يتحرك، وحاولوا تحريكه ولم ينهض، وقيل أنه كان ينهض إذا ما وجه نحو الشام أو نحو اليمن أو الشرق ولا يتحرك نحو الكعبة. ثم جاءتهم من البحر طير أمثال الخطاطيف، مع كل طير منها 3 أحجار، حجر في منقاره وحجران في رجليه، بحجم حبة الحمص أو العدس، لا تصيب أحدا إلا أهلكته، ففر القوم. وقيل كذلك أن الطير ما رمت أحدا إلا هشمته، وأصابت القوم بالجدرية والحصبة. ثم جاءهم السيل فذهب بهم. ونقل الطبري عن يعقوب بن عتبة بن المغيرة بن الأخنس إن ذلك أول ما رأى القوم من الحصبة والجدري في أرض العرب. وأصيب أبرهة ونقل إلى اليمن، وجسده يمث قيحا حتى وصلوا صنعاء، وقيل إنه ما مات حتى انصدع صدره عن قلبه فيما يزعمون. وحاول بعض المؤرخين التشكيك بحملة أبرهة مستندين إلى نقش عثر عليه في العام 1951 في المملكة العربية السعودية، مدون على صخرة بالقرب من بئر مريغان. وطبقا للنص فإن حملة أبرهة العسكرية اقتصرت على قرى وبلدات قريبة من اليمن، فإنه لم يتطرق إلى أن أبرهة قد وصل مكة أصلا، كما أنه يشير إلى أن أبرهة عاد سالما إلى اليمن بعد الغزوة. وعلى صعيد آخر فإن الشيخ محمد عبده طرح رأيا مخالفا للروايات التاريخية، قال أن أبرهة وجيشه هلكوا بمرض الجدري والحصبة، واستشهد بأن المؤرخين يقرون بأنه في ذلك العام أي عام الفيل انتشر الطاعون في الجزيرة العربية لأول مرة في تاريخ العرب، وبين أنه من الجائز الاعتقاد أن الطيور الأبابيل هي البعوض والذباب الذي حمل ميكروبات تلك الأمراض.